أليسوا الذين قال عنهم ربنا ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا؟ هؤلاء هم اليهود، أتخشونهم؟ فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. إن كان اليهود أو كانت الأرض جميعا معهم أتخشونهم؟ أتخشون كثرتهم وأحزابهم وتجمعهم؟ ألم يخاطبهم الله وأمثالهم بقوله ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين؟ أتخشون عدتهم؟ ألم يكن ربنا قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد؟ أتخشون أموالهم؟ ألم يكن ربنا إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون؟ أتخشون عقولهم وجوارحهم؟ ألم يصفهم ربنا بقوله لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. هل تظنون أيها الإخوة المسلمون أن حياة هؤلاء نصر بلا هزيمة وعز بلا ذل؟ شاهدنا أمريكا المتكبرة تخرج مهرولة ومولولة من فيتنام التي لا ترى على الخارطة ب59,000 قتيل، وشاهدناها مرة أخرى ومرة ثالثة تخرج بنفس الهرولة والولولة من الصومال ولبنان. شاهدنا مفاعل تشيرنوبل المحكم ينفجر ويلوث آلافا من الأفدنة. شاهدنا صاروخا اسمه تشالنجر أو المتحدي قالوا عنه إنهم بلغوا فيه حد الكمال تعالى الله عما يشركون. ظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. انفجر الصاروخ الكامل بعد ثوان معدودات من إطلاقه وأمام أعينهم ليزيد من حسرتهم. شاهدنا فيضانا يغرق مدينة في ساعتين، مدينة نيو أورليانز في أمريكا في مايو سنة 95. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. شاهدنا عاصفة ثلجية تدفن السيارات تماما وتغلق الشوارع وتوقف الحياة 3 أيام متصلة في نيويورك المدينة العصرية الحديثة. شاهدنا إعصارا يحمل سيارات النقل الضخمة ويقذف بها فوق المنازل. شاهدنا ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تقتلع الشجر في الغابات وتمحو الحياة في لحظات. شاهدنا ذلك ولكن يا للحسرة لم نشاهد هناك مدكر. شاهدنا مجتمعا مهلهلا مفككا منحطا يعيش على الرذيلة ولا يهتم بالفضيحة. أهواؤه تسيره ورغباته تحركه وشهواته تسيطر عليه وتدمره. انظروا معي إلى هذه الأرقام تصف حال المراهقين الأمريكان الذين لم يبلغوا بعد 18 عاما من العمر والذين سيحكمون بلادهم بعد 10 سنوات. 55% من هؤلاء الشباب ارتكبوا جريمة الزنا. ترتفع النسبة إلى 80% في المدن الكبرى وتنخفض إلى 33% في المناطق الريفية، أي أن أشرف مناطق أمريكا يرتكب فيها الزنا بنسبة 33%. هذا تحت 18 من العمر. فإذا صعدنا فوق ذلك قاربت النسبة 90%. 350,000 حالة حمل بدون زواج كل عام
في البنات الأصغر من 18 عاما، وهذا عدد أقل بكثير من الحقيقي، وذلك لكثرة الإجهاض. 24% من العائلات الأمريكية ليس فيها أب، إما لأن الأمة لا تعرف الأب لأنها ارتكبت الزنا مع أكثر من رجل، وإما بسبب الطلاق. 40% من الشباب المراهق يجربون المخدرات، أما الخمور فحدث ولا حرج، الرقم أكبر من أن يحصى. الجرائم زادت في مدينة دالاس الأمريكية بنسبة 70% في عام واحد. السبب الثالث للوفاة في المراهقين هو الانتحار. الانتحار يا إخوة السبب الثالث للوفاة في المراهقين الذين سيحكمون أمريكا بعد ذلك. أمريكا وحدها تسجل 32,000 حالة انتحار كل عام. المرض بالقمار الإجباري. القمار الإجباري أي إدمان القمار، 1 من كل 7 من المراهقين لا يستطيع أن يتخلى عن القمار. العنصرية في أمريكا على أشد ما تكون في داخل أمريكا، والتفرقة بين السود والبيض تلمس يوميا وشتان بين منازل وشوارع ومدارس ومحال البيض ومثيلاتها عند السود. أمريكا تعيش على بركان من العنصريات، واذكروا ثورة السود في كاليفورنيا منذ عدة سنوات. هذه هي أمريكا يا إخوة من الداخل، هذا هو مجتمع أمريكا المهلهل الذي نخشاه. أخي وحبيبي ورفيقي في طريق الله، أتشك في نصر على قوم كهؤلاء؟ أتشك في نصر على جيش غالبيته من الزناة والشواذ؟ أتشك في نصر على جيش أشرب في قلبه حب الخمور والمنكرات؟ أخي وحبيبي ورفيقي في طريق الله، لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. أخي يا من تظن أن النصر قد تأخر، اعلم أن النصر لا يأتي إلا بعد أشد لحظات المجاهدة. ألم تسمع إلى قوله تعالى: حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا، أي ظن أقوامهم الكفار أن الرسل قد كذبوا، جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. في هذه اللحظة التي ظن فيها الجميع الرسول وقومه أن الأمر قد وصل إلى نهايته في التكذيب والظلم والإعراض والشك، في هذه اللحظة التي وصل فيها الأذى للدعاة إلى مداه وقد ثبت الدعاة على مبادئهم، هنا في هذه اللحظة فقط جاءهم نصرنا. اسمع أيضا إلى قوله تعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم ماذا حدث للذين من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. في هذه اللحظة التي بلغ فيها السيل الربا وبلغ الصبر إلى نهايته، في هذه اللحظة المجيدة يقول سبحانه: ألا إن نصر الله قريب. نعم، ألا إن نصر الله قريب. ألم تلاحظ في السيرة النبوية أن أشد لحظات الابتلاء للمؤمنين كانت في غزوة الأحزاب، حيث وصفها ربنا بقوله: وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. ألم تلحظ أنه بعد غزوة الأحزاب كان المسلمون في فتح يتلوه فتح؟ بعد أشد لحظات المجاهدة جاءت الحديبية، ثم مكة، ثم الطائف، ثم جزيرة العرب بكاملها، أمجاد تعقبها أمجاد، وأيام نصر وفرح وتمكين.